وقالت حرف الصاد واش تقول؟ واش تقول؟ حرف الخاء واش تقول؟ انا. السلام عليكم، وعدنا لكم فيديو جديد. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير، رمضان كريم. نتمنى ان شاء الله نفوتوا رمضان بالصحة ولهنا. الفيديو تاع اليوم هو بوقالة الأحرف. بوقالة الأحرف، كونوا واجدين. ونبدأ بوقالة الأولى، واش تقول؟ خرجت بدر البدور، طلقت الشعور، زادت في جناني، تمنيتها تكون في داري، تدخل وتخرج قدام عدياني. هذه البوقالة بحرف الضاد. البوقالة الثانية هي حرف، متنساوش تعقدوا تنوين الحرف الهاء اللي يبدأ اسمه بحرف الهاء. البوقالة تقول: ضحكوا وضحكت معاهم وكليت ملحهم، وبعد يامات كذبوني، شربولي المرار، ندمت على اللي عرفتهم. ونكمل. فرب يكون معاك حرف. البوقالات، نكملوا بوقالات بلا ما نطول لكم ونطولوا في الفيديو. الحرف الشين، بوقالة حرف الشين اللي يبدا اسمه بالحرف الشين. رفدت يدي للعلالي، طلبت الصحة والعافية، والغالي يولي توالي ويكون سعدي وحلالي. ان شاء الله يا رب يكون سعدك وحلالك يا رب العالمين. امين. ما تنساوش تعقدوا تنوين حرف الياء. فمي فمك في كاس، وسري وسرك واش وصلوا للناس، سري زجاج اذا تكسر خلاص. البوقالة حرف الطاء، واش تقول بوقالة حرف الطاء؟ فمي فمك في الكاس. بوقالة حرف الطاء وحرف الهاء تجو كيف كيف. فمي فمك في الكاس، وسري وسرك واش وصلوا للناس، سري زجاج إذا طاح يتكسر، إذا طاح يتكسر. قالت لك فمي وفمك واش وصل سري للناس، هذه فيها إن. بوقالة حرف الراء، ما تنساوش تعقدوا تنوين تنويو. بوقالة حرف الراء. الناس تنادي بالرجال، الناس تنادي بالرجال والوالي، وانا نادي برب العالي. سبحانه وتعالى. والبوقالة واش تقول؟ حرف العين، البوقالة حرف العين واش تقول؟ دارنا في الجبل مقابلة مكة، مفتاحها من ذهب يشعل ما يطفى. ان شاء الله يا ربي يشعل ما يطفى، ان شاء الله يا ربي. بوقالة حرف الفاء واش تقول؟ مشيت الليل وحدي وانا نبكي، وانا نادي يا ربي العزيز سقمني سعدي. امين يا رب العالمين. يا ناس الملاح مدولي بنتكم ولا نطيح نموت، بنتنا شرطها غالي ومقامها عالي، مدوهالي ولا نشتكي بكم الرب العالي. مدوا بنتكم، حرام عليكم، فاش تستناو؟ واش تقول؟ ما تنساوش تعقدوا تنوين. مديت القاع البير وفرشت زربية، حرقست حرقوس ذهب من راسي لوذنية، فرحي يا يما سعدي زها واستشفاي في العدو اللي استشفى فيا. البقالة حرف الباء، حرف الباء واش تقول؟ حنا يا الحنينة يلي معطرة بروايح الجنة، اللي يديرك في يدو يسعد ويتهنى. ان شاء الله يا ربي اي انسان يسعد ويتهنى. بقالة حرف النون واش تقول؟ البير بيري ويشرب منه غير اللي يبغيني، واللي يعرف قيمتي هو اللي يديني. حرف الدال، البقلاء حرف الدال واش تقول؟ اللي يحبني يجي ويطلب يدي، واللي يقول نحبك علاش نخلي سرنا مخبي، واللي ناوي الحلال يجيب الخاتم. بقالة حرف الواو، ما تنساوش تعقدوا تنوي. نوضوا يا النايمين، بنات السلطان جايين، فيهم وحدة زينة الزين تعشق الحواجب والعين. ونكملوا البقالة حرف التاء، حرف التاء. البقالة حرف التاء واش تقول؟ هبطت لقاع البحر وفرشت الزربية، خرجت لي جنية قالت لي وش بك يا بنية، قلت لها راحوا حبابي وخلوني وحدانية. ان شاء الله الحباب ما يروحوا وما يخليوك ان شاء الله وحدانيه يا ربي يرحمك. بقال الزوجة وش تقول؟ بقالة حرف الكا وش تقول؟ شبهته بالقمر من خزرت في عينيه، هو طال صبره وأنا هبلة عليه. ذقنا المر والحلو والدنيا ما تحلى بلا بيه. ان شاء الله يا ربي يخليك ليه. ونكملوا البقالات. حرف السين. بقالة حرف السين وش تقول؟ يا ناس ويا حبابي، الصبر مر ومرارته قليل اللي يحملها. صح، الصبر مر ومر بزاف. يا ربي صبرنا يا ربي، امين يا ربي، امين امين. وقالت حرف الغين واش تقول؟ غين واش تقول؟ متنساوش تعقدوا تنوين. غالي غالي والغالي ربي، مهما تروح وتغيب معزتك في قلبي. بقالة حرف الصاد واش تقول؟ الفرح هي العذراء وربي يهنيك، راني موصيك عمرك ما تنسي اللي يبغيك، وان شاء الله ما ننساوش اللي يبغينا، راهو في القلب. بقالة حرف اللام واش تقول؟ قعدتنا الزينة فيها الحباب وفيها نساب، والبراني يقعد زاهي قدام الباب. بقالة حرف الخاء واش تقول؟ أنا خليت قلبي يعاني وصبرت ورفدت يدي للعلالي، وقلت يا ربي اللي راه في قلبي اكتبولي في الدنيا يكون حلالي. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يكون حلالك يا ربي يا حلالي. بصح شكون هو؟ ونكملوا البقالات. ما تنساوش تعاقدوا تنوين. يما يما ديري لي تويقة في وسط الحديقة باش نشوف زهري كي تجيبوا ذيك الورقة. ونكملوا البقالات. حرف الحاء وش يقول؟ ماني طبسي نتكسر، ماني وردة نذبال، راني خاتم الذهب ولويزة في يد السيد الرجال. البقالة حرف الميم واش تقول؟ وردة في كاس يتخاطفوا عليها الناس، وردة في كاس يتخاطفوا عليها الناس. شكون اللي يديها؟ غير خيار الناس. ونكملوا البقالة. حرف الزاد واش يقول؟ قال لك جت وحدة صوفية في يدها حبة تمر ذهبية، يسعدوا اللي داها هدية. يا حرف القاف ما تنساوش تعاقدوا تنوين. عينيك توت وحواجبك ياقوت، انا نديك واللي يبغى يموت يموت. حرف الضاد واش تقول؟ لبسي اللي يجي عليك واللي تلبسيه يواتيك، اللي عنده عقل يديك واللي بلا عقل ويش يصبر قلبه عليك. وقالت حرف ذال اللي بغاتو بغاها واللي تمناتو لدارو داها، برضاية والديها سعدها كي الشمعة طوالها، واللي تنوي النية الصافية وتدعي مولاها يزيان سعدها وتدي اللي بغاها. آمين يا رب العالمين. آمين يا رب العالمين. هذا هو كان الفيديو تاع اليوم، وان شاء الله يكون نال اعجابكم، وهذا هما البقالات اللي شاركناهم معكم. ما تنساوش الضغط على زر الاعجاب، واللي مازال ما شافش قناتنا يشترك فيها ويدير j'aime فعل زر الجرس. واش راح نقول لكم؟ صحة رمضانكم، ونتمنى ان شاء الله نفوتوا هذا رمضان بالصحة والهنا وصحة صحتكم. نخليكم على خير. معكم سمرة واختها خولة. باي باي. باي.